السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض البوريك احسن من الافران 100 مرة، وانضف واطعم وكل حاجة فيه مضمونة. بس ما تنسوناش في اللايك. معايا كيلو دقيق، ومعايا هنا 3 معالق سكر، معايا معلقة ملح، 3 معالق لبن بودر، ومعلقتين معلقة صلصة كبيرة مليانة، ومعايا هنا نص كوباية زيت، ومعايا بيكنج باودر، ومعايا الخميرة. اول حاجة هختبر الخميرة زي ما احنا متعودين. هو معلقة كبيرة خميرة فورية. تمام. ونحط عليها مية دافية. طبعا الاول لازم نحط السكر عشان تتفاعل. مية دافية، واسيبها اشوفها تختمر ولا لا، واركنها على جنب. ابدأ انا احط المكونات الجافة كلها على بعض الاول. احط السكر، وادي الملح، وادي معلقتين لبن البودر، واحط معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر. ده بيعمل زي عملية كده اللي هو محسن الخبز اللي في الأفران، وبيساعد طبعا على الرفع فيها، بيخليها هشة وطرية، ولما بتقعد ما تنشفش على طول. نقلب الحاجات دي كويس جدا. البوريك من المعجنات السهلة قوي وظريفة قوي. احط كده الزيت، وابدأ ابس الدقيق بالزيت زي ما احنا متعودين. افركه بايدي بقى كويس قوي. الصلصه ما بحبش احطها على الدقيق عشان ما تكلكعش في مكان معين. الصلصه هدوبها في شويه ميه بتوع العجن عشان كل العجينه تاخد من بعضها. ابدا بقى افركه كده زي ما انتوا شايفين، زي البست العادي. ابست فيه كده خالص خالص لما احس ان الدقيق كله اتشرب من الزيت اللي معايا، بقى عامل زي حبات الرمله كده. مندي. اهو شايفين مندي ازاي؟ عامل زي حبات الرمله معايا. ابدا بقى احط الخميره، انزلها بعد ما فارت طبعا وحسيت ان هي كويسه وتمام. الصلصه بقى هدوبها زي ما قلت لك في الميه، على اللي هعجن بيها. ميه دافيه برضو، عايزه تعجني بلبن مفيش مشاكل، بس انا حاطه لبن بودر، ده بيخليها طريه اكتر. ادوبها كده كويس الصلصه في الميه، وابدا اعجن بيها. طبعا هحتاج ميه تاني. هي خدت معايا في العجن حوالي كوبايه ونص. طبعا ما بنقولش مقادير الميه، لان كل دقيق بيختلف عن التاني في احتياجاته في الميه. ابدا بقى اعجنها كويس جدا، واخليها عجينه طريه. يعني ما تكونش ملزقه بس، وما تكونش ناشفه، بس تكون قريبه شويه، ممكن تمسك في ايدي كده خفيف. او زي ما انتوا شايفين كده، لازم تكون عجينه طريه عشان تساعدني بعد كده وانا بقرصها. او شايفين عامله زي الملبن؟ شايفه عامله ازاي؟ طريه وجميله زي اللبان. اسيبها بقى تخمر. طبعا هنا بعد ما خمرت بقسمها كور كده. طبعا بقسمها كور كده بتسهل عليا عشان لما افرد واقطع تبقى كويسه. ما تتعبنيش، يعني الكميه بتبقى جاهزه معايا. اخد اول كوره كده، افردها. افرديها بايدك، افرديها بالنشابه. طول ما العجينه خمرانه معاكي بتبقى طريه، وما تتعبكيش في الفرد خالص، وبتبقى ممتازه. بس كده. ابدا بقى بكوبايه، بقطاعه، بفرم عندك مدوره، اي حاجه زي كده. اقطعها وهي ما بتكونش سمكها تخين عشان لسه هسيبها تخمر تاني. اقطع بقى العجينه اللي معايا خالص، احط فيها حته جبنه، ممكن زيتون طبعا زي الفرن كده بالظبط. اقفلها كويس واروح برمها برمه خفيفه كده وركناها. اهو. ادي معاكم اهو، بعمل تاني.
اقفلها كده من تحت واضغطها بصباعي كده واروح مبططاها. ادي زي ما انتوا شايفين كده. اخلص بقى الايه الكميه كلها على نفس الطريقه. طبعا قلت مع الجبنه ممكن تحطي نعناع، ممكن تحطي زيتون، هو الاشهر طبعا الزيتون. بس واعمل كل الكميه اللي معايا بنفس الطريقه. طبعا هو بيبقى قد ايه جميل في العشاء، في الفطار برضو مع الولاد بيبقى حاجه ممتازه جدا. وبعمله يعني بيبقى زي بتاع الفرن واحسن واطعم وانضف. وما اقولكيش بقى طبعا في الشتاء دوت، والخبيث في الشتاء كده ريحته في البيت بتخلي الجو كده جميل اصلا. كده خلصت الكمية اللي معايا كلها. اخدت بقى دوبت معلقة نسكافيه اللي هو سريع الذوبان، وعليه حبة زيت ومعلقة سكر وحبة لبن، وادوبهم في بعض وادهن بيهم الوش. وارشه بقى من على الوش حبة البركة والسمسم. ممكن برضو في ناس بتاخد بشر الجبنة الرومي، بس ايه هو المتعارف عليه السمسم وحبة البركة. ادهن كده الوش زي ما قلنا نسكافيه سريع الذوبان مع حبة لبن مع حبة سكر مع حبة زيت. طبعا ما بدهنش الوش الا بعد ما بيخمر شوية، بعد ما بقرصه كده وخلاص وارصه في الصاج، اسيبه قد نص ساعة تاني يخمر، واروح بقى عاملاه دهنة الوش. ما دهنش من قبل من قبل ما يخمر، لازم يخمر الاول. في بقى اللي بيحبه بالسمسم، في اللي بيحبه بحبة البركة، في اللي بيحبه بده وده مع بعض، زي ما تحبي اعملي. اصلا شايفين لونه جميل ازاي؟ طبعا الصلصة هي اللي عاملة اللون ده، هي اللي عاملة اللون اللي فيه دوت اصفر شوية كده او احمر شوية يعني. شايفين لونه جميل ازاي وشكله رائع، وبصراحة طعمه اجمل. وحاجة بقى انت عاملاها بايدك وضمناها اظرف بكتير من اني تشتريها من بره. طبعا بدوس عليه دوسة خفيفة كده بس علشان خاطر ايه الحاجة تمسك في البوريك نفسه. طبعا دخلته على درجة حرارة 180. وده شكله لما طلع من الفرن بصراحة طعم وريحة مش عايزة اقولك عامل ازاي. ويا رب لو الفيديو بتاعنا عجبكم ما تنسوناش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة. واللايكات يا جماعة بترفع والكومنتات بترفع من الفيديو عشان دايما يوصل لكم كل جديد. وعايزة دايما اسمع ارائكم في الكومنتات. شايفين عامل زي هش خالص خالص ومورق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.